اليوم رانا في مطار اسطنبول، راح نوريك les étapes اللي راح تخرج بهم من مطار اسطنبول. بعد ما تهبط من الطيارة راح تلقى روحك في la PAF وين راح يكاشوا لك ال passeport تاعك. تقعد حوالي واحد نصف ساعه على حساب الغاشي هذاك اليوم. كي تكمل مع شرطه الحدود تروح تريكيبيري ال bagage تاعك، تلقى l'écran كيما هذا en face ليك اللي هو ال numéro تاع الجزائر هو 17. راح تلقى بزاف les bureaux de change هنا في المطار، mais ننصحكم ما تبدلوش من دراهمكم parce que بزاف غالي. صرف غير قد ما تشري ticket. هنا لحقنا الخرجه ال principale، احكم l'ascenseur moins deux. مع الخرجه تلقى وين يبيعوا les tickets، راح يسقام لك ticket حوالي واحد 84 ليرة على حسب ال change هذاك اليوم. كل 15 دقيقة كاين بيس اللي يدير الاقصى. راح تدفع ال bagage تاعك في البيس، راح تمشوا حوالي واحد الساعه. كي تلحق الاقصى، الحاجة الاولى اللي تقابلك هي المترو، la station de métro. روح وين بغيت. كي تدور من الجهة الزوجة على رجليك تمشي حوالي 20 دقيقة تكون في سلطان احمد ولا بايزيد. الرحلة هذه راح تسقام لك 84 ليرة اللي هي حوالي 90 بدراهمنا، بصح كون تروح بالطاكسي تسقام لك حوالي 600 الف. سلام عليكم.